Hola, muy buenas a todos, espero que estéis bien. Hoy vamos a hacer un postre a base de flan, el flan hecho, y que está riquísimo y la verdad está fácil para hacer y rápido. Quedáis conmigo para saber cómo se hace. السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين بخير وعلى خير كاملين بكم. اليوم غادي نديروا واحد التحليه ولا ديسير بالفلون اللي كيكون يعني فلون واجد. صراحه كيجي زوين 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 بزاف ولذيذ، وانا متاكده الا جربتوه غادي يعجبكم بزاف. بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه والمقادير. غادي نحتاجو هاد البسكوي هذا اللي كيكون بحال السبعات اللي كنديرو به التيراميسو. Vamos a necesitar bizcochos, esos tipo para tiramisu. 200 مليلتر دي ناتا para montar. غادي نحتاجو 200 مليلتر ديال القشده الطريه. غادي نحتاجو 5 نتاع الفلون بحال هادو فلون بالفاني. Vamos a necesitar 5 flanes de vainilla, 4 para la crema y 1 para la salsa y 5 cucharas grandes de azúcar. وغادي نحتاجو 5 المعالق كبار ديال السكر اللي هما كاس ما عمرش بزاف. وهنا عندي القهوه ولا نيسكافي في شويه ديال الماء تكون بارده. Aquí tengo café soluble en agua para mojar las galletas. هاد القهوه غادي نحتاجوها باش نفزقوا هذاك البسكوي. دابا غادي نبداو بالناطا، غادي نطلعوها. Empezamos a montar la nata sin azúcar porque la vamos a mezclar después con el flan y es azucarado. القشده ما غاديش نديرو فيها السكر لانه غادي من بعد نخلطوها مع فلون اللي هو حلو. وصافي فاش نطلعوها غادي نخليوها على جنب، وغادي دابا نضربوا هذاك لي فلون على هذه الطريقه هذه. ahora vamos a montar los flanes o mezclar con la batidora a esta manera. المهم على هذه الطريقه هذه غادي نضربوا داك فلان مزيان حتى يولي عندنا بحال الكريمه. bueno, los flanes los montamos hasta tener una crema así. Y ahora vamos a mezclando los dos, añadiendo la nata a la crema de flan y mezclando así de abajo a arriba para que no perder la textura de la nata. المهم البنات غادي نبداو نخلطوا هذيك الناطه، هذيك القشده الطريه مع الكريمه ديال الفلون، نزيدوا شويه بشويه ونخلطوها من التحت للفوق باش ما تهبطش الكريمه تبقى طالعه. المهم نبقاو نزيدو شويه بشويه ونخلطو حتى نكملوا الكميه كامله. pues vamos mezclando poco a poco hasta terminar toda la nata. así es la crema, esta textura هذه هي القوام ديالها الكريمه. ودابا غادي نبداو نغمسو ديك البسكوي في ديك القهوه ونحطوه في المول اللي عندنا. vamos a mojar los bizcochos y ponerlos a esta manera en un molde. Yo voy a poner 2 capas de bizcochos. انا غادي ندير جوج ديال الطبقات ديال هذاك البسكوي حيت كيعجبني البسكوي يكون يعني كتير. تقدروا ديروا غير وحده الا بغيتوا، وتقدروا تستغناو على هذا البسكوي هذا الا ما بغيتوش وديروا يعني غير جينواز ولا كيكه تكون رقيقه وديروا فوق هذه الكريمه. Si no queréis usar en esta receta los bizcochos podéis preparar vosotros un bizcocho y ponerlo con la crema. Pues así yo he puesto 2 capas de bizcochos كما شفتوا البنات. المهم انا درت جوج ديال الطبقات ديال البسكوي. دابا غادي نخوي الكريمه على هذاك البسكوي. bueno, ahora he añadido la crema a esta manera. bueno, tiene que ser una muy buena cantidad. المهم البنات ديروا يعني كميه كبيره بحال هكذا. غادي تسرحوها مزيان بسباتيل. ودابا غادي نمشيو نوجدوا الصلصه ديال الكراميل. ahora vamos a preparar la salsa de caramelo. pues en una cacerola a fuego ponemos el azúcar así con una cuchara de agua. غادي في ديك الكاسرونه تحطوها على النار مهيله، وغادي ديروا دوك الخمسه المعالق السكر مع معلقه كبيره ديال الماء، وغادي نبقاو نحركوا يعني حتى يذوب داك السكر ويرجع بحال الكراميل. vamos removiendo hasta que se derrite el azúcar. y cuando ya tenemos así como caramelo
بوس يا بوديموس añadir الفلان. دابا نقدروا نزيدوا هذاك فلان على داك السكر، وما تنساوش تخلطوا يعني بالزربه باش ما يتكونش، باش ما يقصحش هذاك الفلان. tenéis que remover muy rápido para que se derrite fácil el flan. Pues así tengo la salsa. هذه هي الصلصه ديال الكراميل، كتجي زوينه وعاقده. هادو بقات لي الكريمه ودرتهم يعني individuales. Y ahora voy decorando مي بوستري كون لا صلصه دي كراميلو. المهم دابا غادي ديروا ديك الصلصه على الشكل اللي بغيتو وصافي. دابا غادي نزيد نزينها باللوز مهرمش. voy a añadir almendras picadas. Bueno, la decoración, como digo siempre, se queda libre, quedáis libre, podéis hacer lo que queráis. المهم البنات التزيين كما كنقول لكم دائما كيبقى اختياري، كل واحد يزين بالطريقه اللي بغا. انا زينته بالصلصه ديال الكراميل واللوز وهذوك الكويرات ديال الشوكولا. دابا غادي نديرو في الثلاجه واحد جوج سوايع ونتلاقاو من بعد. ahora lo dejo en la nevera unas 2 horas y nos vemos después. Pues como veis ahora la crema no cae ni nada, se queda muy bien la textura. المهم كما كتشوفوا البنات هذيك الكريمه من بعد ما كيبقى في الثلاجه واحد جوج سوايع ولا يعني كتبقى شاده راسها، واخا كنقلب الكاس يعني ما كطيحش ما كتسيلش، يعني كتولي عاقده. هو شحال ما بقى في الثلاجه يعني حسن باش يعني داك البسكوي يفزق مزيان ويشرب داك السيرو ديال القهوه. ahora voy a cortar un trozo para que lo veáis por dentro. المهم غادي نقطع واحد المرصو باش تشوفوه لداخل كيفاش داير. Bueno, como he dicho, cuando más queda en la nevera, mejor, porque el bizcocho tiene que absorber bien. Y bueno, así se ve por dentro. المهم كيبان على هاد الشكل هذا. راكو شفتوا الكريمه ما كتسيلش ما كتسيحش. لا كريمه no se cae ni nada, como veis. Y bueno, así se queda mi postre. Y espero que os haya gustado la receta, que la probáis, que está súper fácil, está deliciosa, está súper buena. Y si no queréis prepararlo así familiar también podéis prepararlo así en vasitos individuales. المهم البنات الا ما بغيتوش تحضروه يعني في داك المول الكبير تقدروا ديروه في الكويسات يعني فرديين على هذا الشكل هذا، راه حتى هما كيجيو زوينين. انا بغيت نحضروا عائلي يعني هكذا احسن وسهل. وهادشي اللي كاين. نتمنى الفكره تعجبكم، نتمنى الديسير يعجبكم، تجربوه راه زوين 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 بزاف. ونتمنى تدعموني بلي لايك ديالكم او لي كومونتير وتبارطاجيو الفيديو باش القناه ان شاء الله تزيد تكبر ونستمروا في لي فيديو. cuento muchísimo con vuestro apoyo, con vuestros likes, vuestros comentarios bonitos. Espero que compartáis el vídeo el máximo que podáis y os agradezco mucho por vuestro apoyo. شكرا لكم كاملين ونتلاقاو في فيديو جديد وفي وصفه جديده ان شاء الله. مع السلامه. adiós.